الحمد لله رب العالمين. الحمد لله هو الثناء على الله بصفات الكمال وبافعاله الدائره بين الفضل والعدل، فله الحمد الكامل بجميع الوجوه. رب العالمين، الرب هو المربي جميع العالمين، وهم من سوى الله، بخلقه لهم واعداده لهم الالات وانعامه عليهم بالنعم العظيمه التي لو فقدوها لم يمكن لهم البقاء، فما بهم من نعمه فمنه تعالى. وتربيته تعالى لخلقه نوعان، عامه وخاصه، فالعامه هي خلقه للمخلوقين ورزقهم وهدايتهم لما فيه مصالحهم التي فيها بقاؤهم في الدنيا، والخاصه تربيته لاوليائه، فيربيهم بالايمان ويوفقهم له ويكملهم ويدفع عنهم الصوارف والعوائق الحائله بينهم وبينه، وحقيقتها تربيه التوفيق لكل خير والعصمه من كل شر. ولعل هذا المعنى هو السر في كون اكثر ادعيه الانبياء بلفظ الرب، فان مطالبهم كلها داخله تحت ربوبيته الخاصه، فدل قوله رب العالمين على انفراده بالخلق والتدبير والنعم وكمال غناه وتمام فقر العالمين اليه بكل وجه واعتبار. ذكر المصنف رحمه الله في هذه الجملة تفسير السورة الأولى من طرفي المصحف الشريف، وهي سورة الفاتحة، والمواضع المحتاجة للتقرير عليها 20 موضعا. فالموضع الأول قوله هو الثناء على الله بصفات الكمال إلى بجميع الوجوه، فذكر أن متعلق الحمد الذي يحمد الله سبحانه وتعالى عليه هو شيئان، أحدهما صفات كماله، والآخر أفعاله الدائرة بين الفضل والعدل. وهذا معنى قولنا أن الله يحمد لكماله الحاصل وإحسانه الواصل. وهذا معنى قولنا إن الله يحمد لكماله الحاصل وإحسانه الواصل، إذ من أهل البدع من يجعل متعلق الحمد هو الإحسان فقط دون الاعتداد بما لله من كمال. وتمام البيان لما يحمد الله عليه أنه يحمد على كماله الحاصل بما له من صفات الكمال، ويحمد على إحسانه الواصل بأفعاله التي يقع بها فضله وعدله مع الخلق. وتفسير الحمد بالثناء الواقع في كلام كثير من أهل العلم نشأ من اشتراكهما في أصل واحد، نشأ من اشتراكهما في أصل واحد، وهو ذكر المحاسن، وإلا فعند التحقيق فهما مفترقان، وإلا عند التحقيق فهما مفترقان. فالحمد هو الإخبار عن محاسن المحمود مع حبه وتعظيمه، فالحمد هو الإخبار عن محاسن المحمود مع حبه وتعظيمه. والثناء هو تكرار الخبر عن تلك المحاسن، هو تكرار الخبر عن تلك المحاسن. فإذا ابتدأ ذكر المحاسن للمحمود سمي ذلك حمدا، فإذا ذكرت المحاسن مرة بعد مرة سمي ثناء. ويدل عليه الحديث الإلهي في صحيح مسلم، وفيه أن الله قال: فإذا قال عبدي الحمد لله رب العالمين قال الله حمدني عبدي، وإذا قال الرحمن الرحيم قال الله أثنى علي عبدي. فذكر الثناء في غير مقابلة الحمد،
للإعلام بهذا المعنى، وهو أن تكرار ذكر المحامد يسمى ثناء، وهذا أحسن الأقوال في حقيقتهما والفرق بينهما، وهو اختيار جماعة من المحققين منهم ابن تيمية الحفيد وصاحبه أبو عبد الله بن القيم رحمهما الله. والموضع الثاني قوله في تفسير رب العالمين: الرب هو المربي جميع العالمين. وتفسير ربوبيته سبحانه وتعالى بتربيته خلقه فرع عن معنى من المعاني المعروفة في كلام العرب للرب. فالرب في كلام العرب له 3 معان، فهو السيد والمالك والمصلح للشيء القائم عليه. فهو السيد والمالك والمصلح للشيء القائم عليه. ومما ينشأ عن المعنى الثالث وهو القيام على الشيء وإصلاحه ذكر التربية. وكل ما يذكر عند المتأخرين من معان أخرى للرب فهو راجع إلى هذه ال3، ذكره أبو جعفر ابن جرير وابن الأنباري رحمهما الله. فإذا أريد تفسير كلمة الرب بما وضعت له في كلام العرب قيل رب العالمين، أي سيدهم ومالكهم والمصلح لهم القائم عليهم. ثم تنتظم في هذه المعاني ال3 أفراد متنوعة، منها التربية التي ذكرها المصنف وغيره. والموضع الثالث قوله: وهم من سوى الله بخلقه لهم وإعداده لهم الآلات. وهذا تفسير للعالمين أنهم من سوى الله، وهو تفسير تقريبي لا تحقيقي، فإن بيان معاني كلام العرب يسلك فيه أهل العلم مسلكان: أحدهما المسلك التحقيقي وهو تفسير اللفظ بما وضع له، والآخر المسلك التقريبي وهو تفسير اللفظ بغير ما وضع له لقربه من مدارك الخلق في فهمه. فمثلا إذا فسر الذبح بأنه إراقة الدم فهذا التفسير تحقيقي أم تقريبي؟ فهذا تقريبي، لأن أهل العربية مجمعون على أن أحدا لو ضرب في جنب دابة فأراق الدم منها فإنه لا يسمى ذبحا. فالذبح عندهم يشتمل على قطع الحلقوم والمريء، وذكروا هذا التفسير لإرادة التقريب، وهذا مسلك سائغ فيما يغمض من معاني الكلام، فإن المقطوع به أن كل كلمة عربية فيها من المعنى ما ليس في الأخرى، لكن قد يعسر تمييز المعنى المستكن في هذه عن هذه، كما قال ابن سيدة في كلام الله: والعبادة والذل والخضوع ألفاظ متقاربة، انتهى كلامه، أي أن معانيها يقرب بعضها من بعض،
وهي في حقيقتها مفترقة، فإذا وقع التفسير بشيء من ذلك كان على وجه التقريب، والمسلك التحقيقي أكمل، وإنما يفسع إلى مسلك التقريب إذا عسر الفهم. ومنه هذا الموضع، فإن قول المصنف وغيره في العالمين هم من سوى الله على إرادة التقريب، أما على التحقيق فإن اسم العالمين في كلام العرب هو إيش؟ أحسنت، اسم للأفراد المتجانسة من المخلوقات، اسم للأفراد المتجانسة من المخلوقات، أي اسم للمخلوقات المشتركة في أصل جامع، أي اسم للمخلوقات المشتركة في أصل جامع، كقولهم عالم الإنس أو عالم الملائكة أو عالم الجن، فلا يقع اسم العالمين شاملا لجميع المخلوقات، فالمخلوقات منها مخلوقات أفراد لا جنس لها، مثل العرش والكرسي الإلهيين والجنة والنار اللذين هما دار الجزاء في الآخرة، فهذه المخلوقات وأشباهها أفراد لا جنس لها، فلا تندرج في اسم العالمين. وتفسير اسم العالمين بأنهم من سوى الله باعتبار التقريب سائغ، وأما باعتبار التحقيق فغير سائغ، وغلب ذكره في كلام أهل العلم لشيوعه في لسان علماء الفلسفة والمنطق، فإن علماء الفلسفة والمنطق في مقدماتهم المشهورة يذكرون منها أن الله قديم والعالم حادث، ثم يميزون بين القديم والحادث بأن الحادث هو كل من سوى الله سبحانه وتعالى، فيجعلون حينئذ كل ما سوى الله عالما، وهذا باعتبار الوضع اللغوي لا يصح، ويسوغ ذكره لأجل التقريب ما لم يؤدي إلى الغفلة عن المعاني التي وضعت لها الألفاظ في كلام العرب، وهذا من الآثار السيئة التي نشأت من انتشار بيان كلام العرب بالألفاظ التقريبية، فربما خفيت المعاني المرادة في الأصل حتى استبعدت عند المتأخرين. والموضع الرابع قوله وتربيته تعالى لخلقه نوعان عامة وخاصة، فالعامة هي خلقه للمخلوقين ورزقهم وهدايتهم، حتى قال والخاصة تربيته لأوليائه فيربيهم بالإيمان إلى قوله بينهم وبينه، وحقيقتها تربية التوفيق لكل خير والعصمة من كل شر. وهذا المعنى الذي جعله للتربية الخاصة هو الذي شاع في القرآن تسميته إيش؟ تزكية، ومنه قوله تعالى قد أفلح من زكاها، فلم يقع في القرآن ولا السنة إيقاع معنى التربية على وجه مفضل، إذ يشترك في ذلك المؤمن والكافر والبر والفاجر، فأصل التربية الإمداد بما يغذي ويقوي. وشاع في الخطاب القرآني ذكر التزكية لما فيها من تعليق ذلك بنماء الروح بما يصلحها من العمل الصالح والعلم النافع،
فاسم التزكية أكمل من التربية لأمرين: أحدهما أن التربية تطلق غالبا على ما تعلق بالأجساد لا الأرواح، أن التربية تطلق غالبا على ما تعلق بالأجساد لا بالأرواح. فكما يقال تربية الإنسان يقال تربية الحيوان، فكما يقال تربية الإنسان يقال تربية الحيوان. والآخر أن الخطاب القرآني اختير فيه اسم التزكية، اختير فيه اسم التزكية لما فيه من الدلالة على الطهر والسمو، لما فيه من الدلالة على الطهر والسمو. فإذا قلت زكى فلان نفسه أي طهرها وأسماها فهو كمال بالاتفاق. وأما إذا قلت ربى فلان نفسه فقد يكون كمالا وقد لا يكون كمالا. فإن المؤمن والكافر والبر والفاجر كلاهما يربي بدنه بالغذاء الذي يتناوله.